تخيل انك مسافر وفجأة وبدون مبررات تختفي وتروح عالم آخر مع بشر في المستقبل أو من الماضي. غريب فعلا، مرعب. بنرحب بكم من تاني في قناتنا المتواضعة عالم غريب. النهاردة معانا قصة مرعبة جديدة من قصصنا المعتاد. القصة حقيقية وهي عن الجن والأشباح والعفاريت والأماكن المسكونة، واقعية على لسان صاحبها الحقيقي. موضوع اليوم موضوع مشوق ورائع جدا ومثير، حيث نقدم لكم هذه القصة الحقيقية. فلذلك ننبه عليكم، إذا كنتم أقل من 18 سنة أو بتخافوا ما تكملوش الفيديو ده، هذا تحذير منا لكم. نبدأ القصة الآن. قصتنا بعنوان مثلث برمودا، أو بالإنجليزية برمودا تريانجل، أو مثلث الشيطان. هو منطقة جغرافية على شكل مثلث متساوي الأضلاع، نحو 1500 كيلومتر في كل ضلع، ومساحته حوالي 1,000,000 كيلومتر. يقع في المحيط الأطلسي بين برمودا وبورتوريكو وفورت لودرديل، ويعتبر شقيق مثلث التنين. هي منطقة شهيرة بسبب عدة مقالات وأبحاث نشرها مؤلفون في منتصف القرن العشرين تتحدث عن مخاطر مزعومة في المنطقة، ولكن إحصائيات غفر السواحل للولايات المتحدة الأمريكية لا تشير إلى حدوث حالات اختفاء كبيرة لسفن وطائرات في هذه المنطقة أكثر من مناطق أخرى. كما أن العديد من الوثائقيات أكدت مؤخرا زيف الكثير مما قيل عنها، وكذلك تراجع العديد من التقارير بحجة نشرها للأحداث بصورة خاطئة. واعترفت العديد من الوكالات الرسمية بأن عدد وطبيعة حوادث الاختفاء في مثلث برمودا كانت مشابهة لغيرها من المناطق في باقي المحيط. لا أكثر، تقع منطقة برمودا في الجزء الغربي من المحيط الأطلسي، مجاورة للساحل الجنوبي الشرقي لولاية فلوريدا بالولايات المتحدة الأمريكية، ويشمل المثلث فلوريدا بالولايات المتحدة الأمريكية، وجزر برمودا تابعة لبريطانيا، وجزر البهاما. ويعتبر خندق بورتوريكو النقطة الأعمق في المحيط الأطلسي بعمق 3100 قدم، وهو يقع ضمن إحداثيات مثلث برمودا، وسميت بهذه الاسم نسبة إلى جزر برمودا المكونة من مجموعة من الجزر التي يبلغ عددها 300 جزيرة. ليست كلها مأهولة بالسكان، وإنما المأهول منها 30 جزيرة فقط. عاصمتها هاملتون، وتقع في الجزيرة الأم. يغطي مثلث برمودا نحو 1,140,000 كيلومتر مربع، ويحد خط وهمي يبدأ من نقطة قرب ميلبورن بفلوريدا، مرورا ببرمودا ثم بورتوريكو، لينتهي بفلوريدا مرة أخرى. كان أول ادعاء بحالات اختفاء غير طبيعي
في برمودا في 16 سبتمبر 1950 من مجلة أسوشيت بيرس بمقالة من إدوارد فان وينكل. بعد عامين نشرت مجلة فيت مقالة قصيرة من جورج ساند بعنوان لغز في البحر عن بابنا الخلفي، تتحدث عن فقدان العديد من الطائرات والمراكب بما في ذلك فقدان الرحلة 19. كانت مقالة ساند المقالة الأولى التي تتحدث بمشمولية عن المثلث الذي حدثت به الخسارات. غطت مجلة أمريكان ليجيون في أبريل 1962 حدث ضياع الرحلة 19، وزعم حينها أن قائد الرحلة 19 سمع قائلا: نحن ندخل مياه بيضاء، لا شيء يبدو جيدا، نحن لا نعرف أين نحن، المياه أصبحت خضراء لا بيضاء. وزعم أن قادة الرحلة 19 أرسلوا إلى المريخ. كانت مقالة ساند الأولى التي تقترح أن الحادثة هي شيء خارق للطبيعة. في فبراير 1964 كتب فينيست جادس في مجلة أرجسوي مقالة مثلث برمودا القاتل، متحدثا أن الرحلة 19 والاختفاءات الأخرى كانت جزءا من نمط من أحداث غريبة في تلك المنطقة. وفي العام التالي وسع جادس مقالته حتى أصبحت كتابا بعنوان آفاق غير مرئية، وألف كتاب لباحث في مجلة ولاية أريزونا، الكتاب بعنوان لغز مثلث برمودا. وشمل بحث كوش على الآتي: لم يكن عدد السفن والطائرات التي ضاعت في تلك المنطقة عددا أكبر بشكل ملحوظ عن المناطق الأخرى التي تتواجد فيها العواصف الاستوائية، حيث عدد الاختفاءات بها دائما لا يكون غريبا ولا غامضا. إضافة إلى ذلك الكتاب الآخرون لم يذكروا أي شيء عن العواصف. كانت بعض المعلومات في البحوث الأخرى مبالغا فيها، كمثال اختفاء قارب يمكن ملاحظتها، ولكن عودة القارب للميناء مسألة غير مؤكد منها، لأنه بالكاد سيكون تحطم. تعد أسطورة برمودا أسطورة مصطنعة أعدها كتاب عن طريق العمد أو من دون قصد، استخدموا مفاهيم وأساليب خاطئة وأسباب خاطئة تحتوي على أسلوب الإثارة. التقرير الأكثر أهمية هو تقرير إحصائيات شركة لوينز لندن لسجلات الحادث، والذي نشر من قبل محرر مجلة المصير في عام 1975، حيث ظهر بأن موقع المثلث كان لا يمثل قسما خطرا من المحيط بصورة أكبر من أي قسم آخر. وأكدت سجلات غفر السواحل الأمريكية هذا التقرير، ومنذ ذلك الوقت لم يظهر أي دليل جديد ينكر تلك الإحصائيات حتى اختفى لغز مثلث برمودا. ولكن لم تختفي الأسطورة من الكتب أو أفلام هوليوود. بالرغم من أن مثلث برمودا أصبح لا يمثل لغزا حقيقيا، فإن هذه المنطقة من البحر كان لها نصيبا بالتأكيد من المآسي البحرية التي خلدتها الكتب. أنتج جون سيمونز مقدم الأفلام الوثائقية على القناة البريطانية الرابعة برنامجا تلفزيونيا عن مثلث برمودا في عام 1992، وسأل فيه لوينز لندن أن كان عدد كبير من السفن غرقت في منطقة مثلث برمودا حقا، فأجابوا بأن عدد كبيرا من السفن لم يغرق هناك. وأكدت سجلات غفر السواحل في الولايات المتحدة على صحة استنتاجاتهم، وفي الواقع فإن عدد حالات الاختفاء ضئيلة نسبيا مقارنة بعدد السفن والطائرات التي تمر عبرها على أساس منتظم. ولقد شككت أيضا دوائر غفر السواحل في المثلث، مشيرة إلى أن ما تجمعه وتنشره من معلومات ومستندات يتعارض مع ما كتبه المؤلفون عن المثلث، مثل انفجار عام 1972 وغرق النقالة SS فوغ في خليج المكسيك، مؤكدة أنها قد قامت بتصوير الحطام وانتشال عدة جثث، بما يتعارض مع ادعاء المؤلف
أن الجثث اختفت، وقد جاءوا قبطان تلك الناقلة في مكتب الكابينة ممسكا بفنجان قهوة. وهنا معانا قصة حقيقية عن طيارة اختفت في مثلث برمودا أو الفجوة الزمنية لمثلث برمودا. قصة رحلة الطيران 513 سانتياغو. القصة دي غريبة جدا، وبتحكي عن إن في 14 سبتمبر سنة 1954 قامت رحلة طيران عادية جدا من مدينة اسمها آخن في ألمانيا الغربية لمدينة اسمها سانتياغو في أمريكا الجنوبية عاصمة تشيلي. وكانت رحلة روتينية بتحصل دايما، وكان على متن الطائرة 92 راكب بالإضافة لطاقم الطائرة المكون من 4 أفراد حسب ما ذكره موقع ميستريس أنسولفد. الطيار بدأ الرحلة وأقلعت الطائرة، وكانت المفاجأة إنه انقطع الاتصال بيها تماما. ساعة و2 مفيش فايدة، أيام وسنين فرق الإنقاذ بتدور على الطيارة في كل مكان وفي النقطة اللي في المحيط اللي فقدوا فيها الاتصال بالطيارة، لكن برضو ده كان بلا فايدة. النتيجة 0 بعد ما كل المحاولات في العثور على أي شيء يعرفهم الطيارة فين أو فين اختفت أو اختفت إزاي، أو إنهم يلاقوا أي حتة منها محطمة. حتى تم الإعلان بشكل رسمي أنه اختفت وفشل الوصول إليها تماما، والدولة عوضت أهالي المفقودين وخلصت على كده واتقفل الملف. ولكن بعد سنين وسنين والزمن اتغير بالكامل، وسنة 1989 الناس قاعدة في مطار بورت إليجر في البرازيل، الناس في برج المراقبة فجأة لقوا طيارة دخلت المجال الجوي. الراجل في برج المراقبة قال التهريج ده يا جماعة، لأنها ما كانتش متسجلة وما كانش في أي طيارة هتنزل في الوقت ده. وفجأة لقى الطيارة دي هي طيارة سانتياغو 513 المفقودة. حالة من الذهول على جميع عمال المطار لحد ما الطيارة هبطت في المطار بسلام. الناس اتحركت بسرعة وجريوا يشوفوا الجنان اللي بيحصل ده، وكل واحد مش مصدق نفسه نهائي، لحد ما راحوا لمكان هبوط الطيارة وبدأوا يفتشوا فيها عشان يلاقوا أي حد يقول لهم إزاي الطيارة اختفت كل الوقت ده وإزاي رجعت تاني. والمفاجأة إنهم لقوا هياكل عظمية على متن الطيارة جالسين بشكل منتظم على مقاعدهم، ويتضمن الهياكل العظمية طاقم الطيارة أيضا ملتزم بأماكنهم في غرفة القيادة. مفيش حد كان مصدق، والصحافة كتبت والعلماء اتدخلوا، واللي قال أصل الطيارة دخلت فجوة زمنية، واللي قال الطيارة دخلت فجوة دودية، واللي قال الطيارة عبرت من الثقب الأسود. ولحد النهاردة مفيش أي حد ولا أي شخص لقى تفسير نهائي لهذه الحادثة. وهنا بتنتهي قصتنا، ويا رب تكون عجبتكم. وإذا عجبتكم القصة ما تنسوش تعملوا لايك وقولوا لنا رأيكم في الكومنت، واعملوا شير لنوصل الفيديو لأكبر عدد ممكن من المشاهدين. وفضلا وليس أمرا أن تدعمونا بالاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد منا. ولو حابب تتواصل معنا أو ترسل لنا قصتك أو تجربتك المرعبة، هتلاقي حساب الفيس والإنستا والتيك توك والتويتر في صندوق الوصف. وشكرا ليكم.